كعدني وجاني الاستاذ قال لنا الحبيب اعرب لي جملة. متردد قمت والخوفت من العين، خايف من جملته تكون مو سهلة. قلت له حاضر استاذ، وين الاعراب؟ قال لي اعرب العراق ايش يسوى عند اهله. قلت له العين عين الله ترعاه، شامخ الوطن عالي وما يعرف الذلة، ما نزل دوم مرفوع الراس، عنوان الشرف على العالي يتعلى. ام الراء روح المحنة وطيب، تاجه من ذهب اصله، راجع للعقول وحكمته بال، موسوعة فكر والعالم الجله. قلت له استاذ تدري الالف ايش يعني عندنا؟ معناته كبير وصعبة توصل له. اهل المرجله واولاد الاشراف، اهل المرجله واولاد الاشراف، ابطال ناس بالشدايد، تخلى رجال بالنوايز، وتفوت على شتوب المنايه محتفله وقافل بالاخير تزي احساس. قلت له استاذ قصة من انجاز بدفترك سجله، قانون.